Bon السلام عليكم، واش راكم la famille؟ ان شاء الله كامل راكم لاباس. اللي جديد معنا ما ينساش يروح يدير لنا abonner ويفعل la cloche، هذا ما كان صاحبي ما خسر والو. اللي من la famille هاي باينة يروح يدير لنا j'aime la vidéo. هاو ليكم خوتي خواتاتي، نحط لكم غير الجديد في la chaîne YouTube تاعنا، تهلاو فينا. هذا ما كان j'aime كتقديرا لمجهوداتنا، ورمضان كريم وصحة فطوركم وكلش. ايا قبيل كنت ندور في الفيسبوك ونطيح في واحد المنشور تاع Realme Algérie. باه يكون في بالكم كاين Realme Algérie، كاين Realme مصر، كاين Realme السعودية وما الى ذلك. كما راكم تشوفوا الصفحة موثقة وكلش. طلقت مسابقة باش تربح هاتف Realme C55 الجديد. هذه Realme Algérie كما تشوفوا معايا. نكون نخلي لكم رابط الصفحة اسفل الفيديو في ال description. وهذه ماهيش كيما نقولوا publicité ولا عفسه كيما هكذا، حبيت نشارك مع خاوتي برك المسابقة هذه، وعلاش ما تربحوش ثاني نتوما ياك باطل. المهم محاطين لكم الشروط، يقول لك دير like للصفحه وجاوب صحيح، ويقول لك انا تقدر تفتش على السؤال، تجيب لي كيما نقولوا الاجابة من جوجل وكلش، ويحطوا اسئلة يوميا normalement. هاي ليكم كيما هذه ثاني كيما راكم تشوفوا معايا، باش تربحوا تليفون Realme C55. كي تربحوا يكونتاكتيوكم هما. هذا ما كان، شاركوا خاوتي ما تخسروا والو، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.